مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في مطبخ وتدابير سكيكرة. اليوم طليت عليكم بالحلوة اللي نقولكم ان شاء الله ربي يحل ايامكم، ونتمنى لكم عام سعيد وسنة مليئة بالافراح والحاجات اللي في قلبكم ربي ان شاء الله يحققها لكم. انا اليوم رحت عند واحد الحبيبة اللي نقدم لها التحية من المنبر هذا ونقول لها يعطيك الصحة، واللي هي زارا ديليس، جات من الجزائر العاصمة وحققت لنا الطلب تاعنا وعلمتنا صوالح شابين. دينا معاها 6 انواع نتاع الحلويات ب la pâte amande والحشو ولا اروع، صدقوني والبنه ما نهضروش، مع الشكل تاني والديكور ما شاء الله عليه. ونقولها ربي يحفظك ويخلي لك يدك هذوك والانامل الذهبية تاعك اللي رانا اليوم فرحانين باللي نتجنا حاجة من صنع يدينا وتعلمناها بتقنيات مختلفة وحققنا حاجة قبل 2023. انا je suis très contente اليوم، ما نخبيش عليكم. ودك راح نقطع لكم حبه اللنجاص باش تشوفوا من الداخل الديكور تاعها والحشو تاعها كيفاش يجي. طراوه ما راحش نهضر لكم، والبنه لا تقاوم. malgré تعذبت معانا شوية في ال départ، بصح نقولوا لها التعب تاعك ما راحش هكذاك. اليوم الله يبارك خرجنا 6 اشكال وانواع. درنا حبه la fraise، درنا الخوخ المطبق، درنا الخوخه العادية وحبه الكارص واللونجاص والمندرين. رايحة نقول لكم bonne année، meilleurs vœux، وعام سعيد، وكل عام وانتم حيين وزاهيين. ان شاء الله يدخل علينا 2023 بالبركة والصحة وراحة البال. نهديها للعائلة تاعي، والديه والزوج الكريم، نقول له ربي يطول في عمرك، والوليدات ربي يحفظهم وينجحهم في قرايتهم، صحاباتي وحباباتي وجاراتي والمشاهدين تاعي في القناة اللي راهم يدعموني، وانا نقول لهم الدعم تاعكم هو النجاح تاعي ان شاء الله. رايحة نوعدكم ان شاء الله بلي 2023 راح نديروا وصفات مع بعضنا، وان شاء الله اي حاجة نعرفها رايحة نقدمها لكم، ونقول لكم مع السلامة وكل عام وانتم بخير.